الحوار مع الشباب، الحقيقة أنه الفترة الأخيرة واضح جدا اهتمام سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي والدولة بصفة عامة بالحوار مع الشباب. بعد ما أقمنا هذا الحوار أكثر من مرة لمع نجم العديد من الشباب، وإحنا سمعنا طريقة مناقشتهم في كافة المجالات وكافة العلوم، واهتمامهم ليس فقط بقضايا الحاضر القومية ولكن أيضا بقضايا إنسانية ومستقبلية. الحقيقة كلنا ساعدنا أكثر من مرة في أكثر من مؤتمر للشباب على المستوى القومي والدولي بشبابنا وأبنائنا، ولا زلنا نسعد بيهم وبنحاول ان احنا اكتر واكتر نساعدهم كمجتمع وكجهات تنفيذية وكحكومة بصفة عامة. طبعا شبابنا وقدراتهم وابداعاتهم هي دي رسالتنا ان احنا ننميهم من كل النواحي العلمية وبناخد كل الأساليب. هيكون معانا النهاردة في لقاء الهواء في حوار اليوم دكتورة عبير مراد، رئيسة قسم العلاقات العامة بالأكاديمية العربية للعلوم والتكنولوجيا واستشاري المراسم والعلاقات العامة. مرحب حضرتك. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. الحقيقة طبعا شبابنا كل أملنا إن احنا نلاقيهم دايما أفضل وأفضل، خصوصا إن هم هيستلموا مننا مصر الجديدة على أحسن ما يكون إن شاء الله، ونكون كلنا يعني اتحركنا نحو الهدف أكتر وأكتر، هدف واحد كلنا بنسعى إليه، إنه مصرنا تكون دايما أحسن وأحسن. أكيد العلاقات العامة والعلاقات بين الأفراد بتنمي ليس فقط قدرة الشباب ولكن قدرة كل واحد في المجتمع. ومن هنا يمكن نقول إنه الحضارة المصرية كانت قائمة على العلاقات مع الحضارات كلها، مفيش حد متقوقع في بوتقة واحدة، ولكن إنتاج مستمر وحركة مستمرة، وساعد عليها كمان موقع مصر الجغرافي تاريخيا. فالعلاقات العامة ودورها وأهميتها في إن احنا نخلق فرص جديدة للمستقبل للشباب. هو طبعا العلاقات العامة في المفهوم اللي قبل كده القديم يعني كانت الناس بتتخيل انها مجرد إدارة موجودة داخل المؤسسة، انها ليها ادوار بسيطة جدا، وانها تعمل حفلات او تنظم استقبالات وفود، حاجات يعني حاجات بسيطة جدا. انما النهاردة لا، هو العلاقات العامة ما بقاش ده المفهوم ابدا، اختلفت تمام. النهاردة العلاقات العامة هي او مهارات موظف العلاقات العامه او مسؤول العلاقات العامه هي المفروض تكون موجوده عند اي حد بيتعامل مع الجمهور. العلاقات العامه هي شكل المؤسسه، هي اللي بتدي انطباع جيد عن المؤسسه. ف يمكن بيقولوا انه بين كل 3 في 2 بيفقدوا وظائفهم بسبب ان هم ما عندهمش اسلوب وطريقه للتواصل جيده. فالنهارده احنا زي ما حضرتك قلتي، اتفضلتي وقلتي ان مؤتمرات الشباب هي فتحت الحوار للشباب، وبقى فيه تبادل اراء، وبيعبر عن رايه وبيتواصل وبيقدر يعبر عن رايه بالطريقه السليمه وبالاسلوب الكويس، وبيقدر ان هو يتعامل مع صناع القرار ويتكلم ويقابل ناس ومن مختلف دول العالم. واعتقد انه يعني فخامه الرئيس لما كان ابتدى المؤتمر الوطني، فدي كانت سلسله من المؤتمرات اللي خلت الشباب فعلا النهارده بقى بيشارك في كل حاجه في اتخاذ القرار. صحيح. مش بس كده، احنا هنبص نلاقي ان المؤتمرات دي بدل ما بينظموها ناس متخصصين علاقات عامه، النهارده بقى في شباب هو اللي بينظم الحدث بالكامل، معتمد على شباب طبعا من البرنامج الرائع، البرنامج الرئاسي اللي معمول للشباب وتأهيلهم وتدريبهم. فده كل الأنشطة اللي هم بيعملوها، تنظيم المؤتمرات دي كلها هو ده علاقات عامة. التواصل مع الناس وازاي يظهروا لما عمل مؤتمر شباب العالم، وازاي الشباب دي بتتواصل مع الدول المختلفة ومع شباب العالم ومع المفكرين من دول مختلفة، فهو ده في حد ذاته علاقات عامة، لأن هم الشباب النهاردة بيعكس صورة عن الدولة. فمهم جدا انه مش بس يعني موظف العلاقات العامه يكون عنده المهارات دي، انما لا، هو اي حد بيتعامل مع ناس وتواصل هو محتاج فعلا مهارات العلاقات العامه. هنا بنقول شخص نجح او تقدم في حياته العمليه او احيانا حياته الاسريه والعائليه بسبب انه عنده اسلوب زي ما حضرتك ذكرتي، عنده اسلوب علاقات عامه.
في شخص بيبقى بيشتغل كتير لكن ما بيقدرش يوصل. فدي اكيد يعني من خبرات الشباب اللي شفناهم زي ما حضرتك ذكرتي، بينظموا المؤتمرات الاخيره دخل فيها الشباب اكتر لعمليه التنظيم بشكل يعني واضح ان هو يعني مدربين وعلى علم بهذا العلم فعلا. هو عايزه اقول لحضرتك انه يمكن لو بصينا للمؤتمرات يعني الوظائف، اي حد في اي وظيفه فهو محتاج ان هو لازم يكون في تواصل. التواصل ده احنا بنسميه علشان يبقى انسان ناجح في شغله زي ما حضرتك بتقولي بيلزمه فعلا الذكاء الاجتماعي. الذكاء الاجتماعي اللي بيخلي لما نتواصل يكون فعلا النتاج بتاع التواصل ده ناجح، ويكون هو فعلا بيبقى فيه فايده ما بين الطرفين. فالنهارده لو زي ما حضرتك بتقولي انه الشباب ده كان عنده فرص وكان عنده يعني فرص كتيرة أثناء المؤتمرات إن هو يقدر يقابل ناس ويقابل جمهور مختلف ويتعامل مع ناس، وطبعا دي كانت بالنسبة لهم تجربة. أنا بعتقد إن فتح الحوار مع الشباب داخل مع القيادات والشباب داخل الدولة دي كانت من أنجح التجارب. كمان مش بس ما بقاش حوار داخلي بس مجرد داخل الدولة، لا ده النهاردة مؤتمر شباب العالم فتح الحوار للشباب دول مع العالم ومع شباب العالم ومع المفكرين في العالم الخارجي كمان. فدي اعتقد من احسن النماذج اللي احنا ممكن نقول ازاي التواصل ممكن يكون فعال وممكن يفيد الشباب دول، لان اعتقد ان دول قادة المستقبل اللي احنا لو استثمرنا فيهم احنا عايزين المستقبل يكون مناسب ليهم. فلو احنا قعدناهم فعلا يعني كويس لسوق العمل وفتحنا لهم تدريب احسن، مهارات اكتر، فعلا هنخلق الشباب فعلا عنده طاقة جميلة. المهم ان الطاقة دي تتوظف في المكان المظبوط. صحيح. حضرتك كنت ذكرتي يعني جملة او تعبير مهم جدا، انه العلاقات العامة فكرة انه يبقى في فرصة، وبالعلاقات العامة يعني الدولة تقدر تستغلها او الشاب الفرد يقدر ان هو يستغلها، ان هو يكون يعني على قد ما انا فهمت موجود في المكان المناسب وقادر على استغلال الفرصة، وعنده الوعي ان هو يفهم ان دي فرصة ويقدر ان هو يطور نفسه ويوصل لها، او يطور المؤسسه ويوصل لها، يطور يعني المكان اللي هو موجود فيه حتى على مستوى الدوله، نقدر نتفاهم مع ناس بحيث يبقى فيه استثمار بشكل معين. صح. المفروض لو حضرتك بصينا كده لدور العلاقات العامه النهارده بقى، العلاقات العامه يمكن بتمتاز ان هي بتحاول ان هي تكون تاثير على الراي العام، كسب ثقة الرأي العام، مش بس كده تأييد الجمهور الخارجي، لأن العلاقات العامة المفروض إنها بتتعامل مع جمهورين، جمهور الخارجي اللي هو الرأي العام، وبتنقل صورة المؤسسة عشان تدي صورة ذهنية جيدة عن المؤسسة. هي كمان بتتعامل مع الجمهور الداخلي، لأن هو لازم يكون في انسجام ما بين في بيئة العمل علشان تقدر الناس دي تنتج. يعني النهاردة هو بيتعامل مع اللي جوه واللي بره كمان. الحاجة التانية إن هو المفروض إنه أي مؤسسة أهداف العلاقات العامة إنها بتساعد في ترويج المبيعات أو ترويج الخدمة اللي موجودة في المؤسسة. فهي بتنفذ ده عن طريق إيه؟ عن طريق المساهمة أو المسؤولية المجتمعية، لأن هي لازم يكون ليها دور أو مسؤولية مجتمعية تجاه المجتمع اللي هي بتقع فيه. أي مؤسسة النهاردة هتلاقيها منفتحة جدا على المجتمع، بتشوف إيه المشاكل اللي تقدر تخدم فيها، بتشوف إيه مشاكل التنمية اللي تقدر إن هي تساهم فيها، وفي الوقت نفسه لما بتساهم في خدمة المجتمع ده بيعكس صورة جيدة عن المؤسسة، وبيخلي فعلا هي بتساهم في زيادة المبيعات، بس بطريقة بعكس التسويق. يمكن التسويق بنقول ان هو بيحتاج لميزانية ضخمة وبيبقى مباشر جدا، لكن هي فعلا العلاقات العامة هي مهنة التأثير على الرأي العام، الرسالة الإنسانية اللي وراها فعلا. يعني التسويق، يعني أنا يعني اللي الشخص اللي قدامي فاهم ان أنا بسوق لفكرة، صح. يمكن ده يعمل أحيانا بعض النفور، لكن العلاقات العامة ان انا اوصل الرسالة وصورة المؤسسة بشكل جيد من غير يعني اللي قدامي ما يشعر ان انا بستغل وجوده. صح. هو فعلا هو التبادل والتفاهم والرضا، الوصول لإقامة علاقات جيدة سواء مع الموظفين الداخليين الجمهور الداخلي، وهو طبعا ده الاساس، لان هو ده اللي بيبتدي ان هو يقدم الخدمات، او لو ما كانش بيئة المؤسسة الداخلية بيئة
جيده اكيد مش هينتج او مش هيحصل انتاج مظبوط. لكن النهارده لو هو بيهتم بالداخلي كمان بيهتم بالخارجي، لان هو بيبتدي فعلا زي ما حضرتك قلتي ان هو ياثر على الجمهور الخارجي من خلال تنميه المجتمع. وهو يعني نقدر نقول انه تعريف العلاقات العامه هو الاهتمام بالمسؤوليه المجتمعيه. جزء من اهداف العلاقات العامه فعلا تنميه المجتمع والمسؤوليه المجتمعيه. حضرتك يعني موجوده معانا وبتشرفينا النهارده، وبتنتمي يعني لمؤسسه تعليميه على مستوى الوطن العربي. الحقيقه ربت اجيال واجيال في علوم كتير. يعني حضرتك من خلال تجربتك مع الشباب، حضرتك شايفه انه اهميه اللقاءات الدوريه، سواء لو كنا بنتكلم عن مؤتمر الشباب القومي او الدولي المنتدى، او ان احنا نلتقي مع الشباب زي ما المؤسسه اللي حضرتك بتنتمي ليها بتتكلم في موضوعات كتير جدا مع الشباب، في ندوات علميه اقتصاديه، في النقل البحري، في الهندسه، في كل المجالات اللي بتغطوها. عايزه اقول لحضرتك ان يمكن الاكاديميه بتهتم جدا بالنواحي. يعني لو احنا اتكلمنا عن التنميه، او لو احنا في اتجاهنا لان احنا نحقق فعلا اهداف التنميه المستدامه، هتلاقي ان احنا دايما حاطين هدف اساسي ضمن الاستراتيجي بتاعه الاكاديميه اللي انا بنتمي ليها، يعني المسؤوليه المجتمعيه. الأكاديمية فعلا يمكن التعليم علشان نوصل بالشباب دول لأن هم فعلا يوصلوا إن هم يكونوا، لكن التوعية كمان، التوعية والتعليم. يعني النهاردة إحنا لازم يكون الخريج بتاعنا فعلا خريج مواكب لسوق العمل، خريج فعلا خارج هو متعلم كويس، متدرب كويس. لأن التعليم النهاردة خلاص ما بقاش مجرد إن هو هياخد شهادة ويطلع يشتغل بيها. هو الخريج لازم يكون فعلا لازم المؤسسه التعليميه تكون قريبه من سوق العمل علشان تقدر تخرج الخريج المناسب لده. احنا النهارده داخل الاكاديميه يمكن مش مجرد ان هو الخريج بس بتعليم، انما هم برضو احنا بنساعد فعلا الخريج بتاعنا على ان هو يكون مبتكر، على ان هو يبدع. لان خلاص دي احدى التوصيات في مؤتمر الشباب الاخير اللي اقيم منذ اكثر من اسبوعين في مدينه شرم الشيخ، اللي هو يبقى الشباب العربي متجمع على اهداف التنميه. صح. وانه كل الدول العربيه يعني في خطتها ان هي تساعد نحو هذا الاتجاه. فاكيد يعني المؤسسه عندكم بتهتم بهذا الموضوع. لا انا عايزه اقول لك هو بعد طبعا مع الامم المتحده او في مؤتمر قمه الامم المتحده سنه 2015 واتفقوا على الاهداف الاستراتيجيه للتنميه المستدامه اللي هم 17 هدف، ومنهم طبعا التعليم، الصحه، القضاء على الفقر والجوع والنواحي الاقتصاديه وتمكين الشباب وتمكين المراه والمساواه، واهداف كلها المفروض حطتها الدول نصب اعينها، يعني انها تحاول توصل للتنميه في جميع القطاعات دي. واحنا كمؤسسه تعليميه زي ما بقول لحضرتك احنا فعلا بنهتم بالشباب وبنهتم بالتعليم، كان احنا نخرج بصفه عامه احنا فعلا مهتمين بمهارات الشباب، والمهارات ديت يعني عايزين نوزعها بين أهداف التنمية الاقتصادية والاجتماعية. الرسالة اللي احنا بنقدمها، الهدية اللي بنقدمها للمستقبل شبابنا طبعا، ايه اللي المفروض ان احنا نسلحهم بيه من ناحية التعليم العالي يعني بصفة عامة؟ زي ما قلت لحضرتك ان احنا النهارده لو احنا كان خريج بيتخرج مجرد ان هو معاه شهاده فهو مش هيكون مناسب لسوق العمل. النهارده احنا الجو التعليم بقى مختلف. يمكن حضرتك شفتي فخامه الرئيس لما اتكلم عن التعليم، او اول ما ابتدينا تطوير التعليم ابتدى يعمل شراكات مع دول اجنبيه. الرئيس يمكن في مؤتمرات الشباب اتكلم عن قد ايه المفروض ان يكون اي جامعه عندنا في مصر لازم يكون فيها تعاون وشراكه ما بين دول اجنبيه. احنا مثلا عندنا في الاكاديميه
الحكوميه في اكتر من 60 اتفاقيه دوليه مع جامعات مختلفه، والنهارده الجامعات الحكوميه بقت بتعمل الشراكات دي وتطوير للتعليم. التعليم النهارده ما بقاش مجرد ان انا تلقين، انما لا، النهارده احنا عايزين نخلق شباب فعلا مبتكر. احنا المفروض بيئه اي مؤسسه تعليميه تساعد الشباب ده، الشباب الموهوب اللي عنده مهارات، عنده ابتكار، ان هو يوفر له الفرص دي. النهارده اي جامعه ممكن يكون فيها زي مراكز رياده الاعمال، الخريج مش مستني ان هو يتخرج علشان يروح يلاقي وظيفه او يلاقي يدور على وظيفه قاعد على مكتب. النهارده احنا بنعلم الشباب، ويمكن شفنا من نماذج ناجحه جدا من الشباب اللي عملوا مشاريع في رياده الاعمال. هو ابتدى ان هو يتعلم ازاي يعمل دراسه جدوى للمشروع بتاعه، ازاي يكون عنده اختراع هو اخترعه اثناء فتره التعليم بتاعته. بنبص نلاقي بعد كده عنده فرصه ان شركه من الشركات الكبار تاخد المشروع بتاعه وتتبناه ويبتدي يحقق المشروع بتاعه. بتلاقي عندهم شركات وهو لسه في مرحله التعليم. فالموضوع بقى مختلف. زي ما قلنا احنا مش عايزين نخرج يعني مجرد خريج قاعد ومستني فرصه عمل، لا، هو لازم يوجد لنفسه فرصه العمل دي. المهارات الحياتيه او السوفت سكيلز اللي هي مهارات مرنه وقدرات، يعني عن طريق الخبره في التدريب مثلا صيفي، عن طريق السفريات والرحلات، اكيد كل الحاجات دي بتساهم انه الشاب يكون افضل خلال فتره يعني التعليم الثانوي شيء، والتعليم الجامعي كمان يعني بيشكل الوعي كفرد. بيبقى الواحد غير قادر على ان هو ياخد فكره غلط، بيبقى عنده الوعي الكافي ان هو يرفض الافكار الخطا وياخد الفكره الصحيحه. هو حضرتك الشباب فعلا عندهم طاقه ولازم توظف في المكان المظبوط. النهارده لو اي شاب كان عنده فرصه اثناء الدراسه، لو شفنا بره بتلاقي دايما الدارس بيبقى عنده فرص تدريب كتيره جدا اثناء الدراسه. يمكن انا في المؤسسه التعليميه اللي انا بنتمي ليها، احنا بيبقى عندنا فرص كتير جدا للطلبه انها تقدر تتدرب بره مصر، تتدرب في الشركات، سواء تدريب داخل الدوله او بره الدوله. ما تصوريش قد ايه الطالب لما بيكون بيدرس حاجه وبيجي يطبقها في الحقيقه دي قد ايه بتكون فايده او بتعود عليه بفايده. وبنلاقي ان هو ده طبعا بيحسن جدا جدا من اللي هو يعني من مهارات الطالب، ومن ان هو يبقى عنده فرصه احسن لما بيتخرج وبيكون اوريدي عدى على فرص التدريب، اتدرب في اكتر من مكان. دي بتكون حاجه دي كويسه حاجه قوي. بتسعدنا جدا، خصوصا ان لما كلنا يبقى عندنا هذا الفهم انه الدوله بتأدي دورها نحو الشباب، لان هم قادة المستقبل. واحنا يمكن شايفين اجزاء، يعني بنتكلم واحنا شايفين يعني فعلا قادة المستقبل قدامنا على الشاشة، وده بيبين الاتجاه يعني الاعظم للدولة حاليا. انا عايزه اقول لحضرتك يمكن من احسن النماذج اللي انا بشوفها كشباب. يعني النهارده هتلاقي في اي مؤسسه حكوميه او هتلاقي في اي مؤسسه من مؤسسات الدوله، هتلاقي انه مساعدين المسؤولين الكبار كلهم من شباب. حقيقي دي حاجه بتفرحني جدا لما الاقي مثلا وزير التعليم، الاقي محافظ من المحافظين عنده مساعد او عنده المساعدين من الشباب والطلبه اللي موجودين، وهم دول اللي موجودين وبيؤهلوا فعلا لان هم يبقوا قاده المستقبل زي ما حضرتك بتقول. فانا شايفه والله انا سعيده جدا بالانفتاح اللي احنا في الوقت الحالي فيه. الشباب فعلا بقى عنده راي، بيتوظف فعلا الطاقات بتاعتهم بطريقه كويسه. شباب عامل ائتلافات وعاملين حاجات مبادرات، والنهارده لو بصينا لقينا مثلا مؤتمرات الشباب فبيخرج منها مبادرات جميله. الشباب النهارده بقى عنده افكار، عنده يعني عايزه اقول لحضرتك احنا لو احنا بنعمل المستقبل هو للجيل اللي جاي، فاحنا علشان نخطط للجيل، يعني نخطط للمستقبل، لازم نعتمد على افكار الجيل ده او الجيل ده هو عايز ايه. والشكل كمان بعد المناقشات شكل الدنيا بيتغير. يعني ما قبل المؤتمر هذه المرة والمرة التي تليها بينبثق عن كل مؤتمر او كل منتدى هيئات، مؤسسات بترعى ما تم مناقشته من موضوعات بشكل تنفيذي بتبدأ فورا. يعني بعدها بأقل من أسبوع سيد رئيس الوزراء بيجتمع مع الوزراء المختصين بكل موضوع، وبنبدأ العمل في هيئة معينة أو مؤسسة معينة. فالشباب فعلا قدامنا بيتناقشوا
وبيبتكروا وبيحددوا تقريبا الطريق اللي احنا المفروض نمشي فيه في حاجات ما كانتش موجودة قبل كده، صح. وكيانات ما بتبقاش يعني موجودة قبل كده. يمكن هقول لحضرتك على نموذج حاجه اسعدتني جدا. احنا كان لينا مشاركه في مؤتمر الشباب العالم في اول مؤتمر اوكي. كان معايا مجموعه من الطلبه، مجموعه جميله جدا، راحت حضرت الجلسات وحضرت المناقشات. كنت سعيده جدا بقى لما واحد او كذا حد من الطلبه دول جالي في المؤتمر شباب العالم ده، ان هم بقى مش المره دي عايزين يحضروا، لا هم عايزين يشاركوا بورق عمل، وان هم يكونوا سبيكرز بقى، يعني متحدثين، ويشاركوا مرحله اكبر شويه من انه مجرد يكون مستمع. فطبعا احنا النهارده لما نشوف انه قد ايه الشباب بقى عنده فرصه ان هو يقول رايه، ان هو يبقى يعني النهارده لما يكون الرئيس بيقول اهم قرارات في اثناء مؤتمر الشباب في وسط الشباب، فده يعني ده بيورينا النهارده قد ايه الدوله مهتمه بالشباب، وقد ايه الدوله حريصه على ان هي تؤهل الشباب دول التاهيل الصح. فشايفه كمان يمكن الحاجه الجميله انه ما بقاش مجرد التعليم العالي بس، لا ده الدوله مهتمه النهارده بالتعليم الفني، لانه اكيد احنا مش هنرتقي لو ما فيش تعليم فني عندنا، اللي هو ممكن يكون تعليم فني راقي، اللي هو يخرج فعلا شباب يخرج فعلا شباب النهارده يكونوا قادرين على ان هم مهن مختلفه وحاجات مختلفه، والناس اللي يعني التعليم الفني لازم يكون والتعليم العالي الاثنين لازم يكون فيهم فعلا تطوير. واعتقد انه خطه الدوله لتطوير التعليم سواء الفني او التعليم العالي احنا شايفينها وملاحظينها في كل الجامعات، في اطار كمان التعاون الدولي والعلاقات فعلا. الدوليه والعلاقات فعلا. العامه، في العديد من الاتفاقيات اخرها مع ايطاليا، بعد المانيا كمان، والعديد من الدول يمكن يكون في كمان مع افريقيا في مجال التدريب والتعليم الصناعي. فده شيء يعني جميل لو احنا بنتكلم عن التعاون. كمان في نوع من التعاون لو كل مؤسسة فعلا بتهتم بالشباب اللي موجودين فيها، مؤسسة تعليمية أو مؤسسة صناعية من ناحية التدريب وتنمية الوعي والإدراك العلمي والعملي الخاص بالخدمة اللي بتقدمها مثلا المؤسسة. كل مؤسسة بتقدم الخدمة، لكن فين التعاون؟ يعني فرصة ان حضرتك موجودة معانا، فين التعاون بين المؤسسات لخدمة أهداف التنمية للمستقبل عن طريق توعية الشباب؟ لو قلنا اتكلمنا عن في الاول قلنا ان العلاقات العامه هي جزء منها من اهدافها المسؤوليه المجتمعيه، او بتحقق اهدافها عن طريق المسؤوليه المجتمعيه. يبقى النهارده اي مؤسسه هتبقى عايزه تخدم المجتمع، فهي بتفتح قنوات تواصل ما بينها وما بين الجمهور اللي حواليها. يمكن اهم حاجه ممكن تكون يعني بتعملها مؤسسه، ويمكن في يعني حاجه انا شاركت فيها كانت تجربه سابقه، ان احنا يعني عملنا زي الاكاديمي كانت او الاكاديميه كانت راعي لمنتدى شباب اسكندريه، مع طبعا محافظه اسكندريه، مع المنطقه الشماليه، مع يعني كان في اكتر من جهه راعيه لحد جامعه اسكندريه. كنا راعي الحدث اللي هو منتدى شباب اسكندريه. منتدى شباب اسكندريه هو حاجه يعني نموذج مصغر وبسيط جدا من المؤتمر الوطني. لا ابدا، كان يعني عايزه اقول لحضرتك احنا حاولنا اجتهدنا، وكان في حوالي 1200 شاب من مختلف الاعمار ومن مختلف الخلفيات والثقافات، منهم بيشتغل منهم طلبه. فكانت تجربه جميله جدا النهارده ان احنا نقدر ان احنا يعني ندي مع الوعي، او يبقى في لقاءات، او يبقى في حوارات ما بينهم وما بين برضو اساتذه. يمكن شارك في المؤتمر دكتور اسماعيل عبد الغفار رئيس الاكاديميه، دكتور عصام الكردي كان احد المتحدثين، دكتور دكتور شريف دلور. فاحنا جبنا فعلا يعني ناس قامات فعلا، كلهم بنحييهم على مساهمتهم في الحدث ده. عايزه اقول لحضرتك انه معظم السبيكرز اللي كانوا موجودين كانوا فعلا ناس يعني احنا فعلا يعني يعني بنشكرهم، كان حدث جميل. ويمكن ده بيوري لحضرتك ان المؤسسات لما وكان في رعاة طبعا للحدث، فبيوري لحضرتك ان لما مؤسسات بتبتدي تعمل المسؤوليه المجتمعيه بتاعتها، ده ممكن يخلي كان عندنا 1200 شاب حضروا معانا منتدى شباب اسكندريه، واكيد كان في استفاده. والشباب كمان الشباب كمان بينوا
يعني انفتاح أهل اسكندرية وقدرة شباب اسكندرية على سرعة الحركة، سرعة التنظيم، ازاي تنظم شيء يعني وانت مرتبط بيه جدا لكنك مش باين ومش واضح في المكان. توزيع العمل كان رائع. الحقيقة شباب المؤسسة يعني ساهموا بشكل جيد وغيرها، وأساتذة المؤسسة طبعا يعني كل الكلمات كانت فيها أفكار تم مناقشتها مع سيادة الرئيس، وتم مناقشتها كمان مع الشباب اللي كانوا موجودين. كان شيء مشرف جدا لكل سكندري الحقيقة. الحمد لله. طيب احنا لما بنتكلم عن التنمية، هم الشباب يعني أول ما بنتكلم عن التنمية لازم نفكر في الشباب. العقلية المبدعة للشاب ان هو ما يطلعش نسخة من الأسرة اللي اتربى فيها، ما يطلعش نفس التفكير. أنا إزاي بدي للشاب في أثناء التعليم العالي فكرة أنه لازم تحط بصمتك أنت، علشان إحنا عايزين نوصل لتحقيق التنمية المستدامة وأهدافها 2030 وما بعد إن شاء الله. عايزة أقول لحضرتك لو المؤسسة التعليمية اهتمت جدا بالبحث العلمي، مهم قوي انه الشباب فعلا يكون اثناء فتره الدراسه يكون مهتم فعلا بان هو عشان اخلق الشاب المبدع هو لازم يفكر في البحث العلمي، يعني يبقى حاسس ان هو لازم يكون ليه بصمه، بيعمل حاجه جديده. النهارده زي ما قلت لحضرتك الحضانات ومراكز رياده الاعمال اللي داخل المؤسسات التعليميه هي بتوفر للشاب الجو الملائم اللي يقدر ان هو يحسن من اختراعه او ابتكاره. المؤسسات التعليميه ممكن كمان او المجتمع ممكن يساعد، المؤسسات ممكن تساهم في ان هي ازاي تمول المشروعات بتاعه الشباب ده، بحيث ان احنا النهارده يبقى عندنا يعني في كتير قوي. عايزه اقول حاجه انه في اختراعات كتيره وفي افكار كتيره انما مكانها في الاخر بيبقى الدرج. لكن النهارده بقت فعلا الحاجات دي لما تخرج لحيز التنفيذ الشاب النهارده بقى عندهم فرصه. عايزه اقول لحضرتك يمكن ده من خلال كمان سواء المؤسسات التعليميه الاكاديميه جامعه اسكندريه انهم يشاركوا في مؤتمرات عالميه بالمشاريع بتاعتهم. فوزاره الشباب والرياضه النهارده بقى في شباب بتطلع بره تشارك في مؤتمرات دوليه بمشاريع مختلفه وتاخد جوائز وتاخد مراكز. النهارده لما شفنا مجموعه مثلا كانت طلعت من شباب جامعه اسكندريه وشباب الاكاديميه وراحوا ساهموا في راحوا مشروع بتاعهم بتاع الغواصه او في حاجه في امريكا واخدوا الجائزه الاولى. فيعني النهارده بنشوف فعلا شباب النهارده الشباب لو اتاحت له الفرصه في انه هو يبقى عنده الجو المناسب صدقيني هو الشباب ده هيبدع لانه عندهم افكار كتيره. المهم انه يكون التوجيه المظبوط، الجو المناسب او المناخ المناسب، لان هم حضرتك شفتي قد ايه المصري لما بيسافر بره بيبقى بيبدع. صحيح. ليه؟ لانه بيوصل وبياخد مراكز ونوبل وعندنا شخصيات كتيره وصلت لمراكز، دكتور يعقوب، دكتور زويل. النهارده ده توفر لهم البيئه المناسبه ان هو يوصل لده. احنا كمان شعب الحمد لله قادر على العمل، قادر على الابتكار حتى في مسائل بسيطه في حياتنا. الصيانه يعني اي جهاز بيحصل فيه عطل نديله عمر واثنين وثلاثه بعمليه الصيانه والتصليح. الحقيقه انه عندنا مساله الحيله ان احنا نساعد نفسنا في اي مشكله ونواجهها ونخلصها وناخد غيرها. لكن احنا لما بنسال عن الشباب هل شبابنا عندهم القصه دي ولا في نوع من التخاذل او التكاسل، ولا عندهم الاطلاع اكتر لانه زمانهم في انفتاح اكتر؟ وهل هم فعلا دلوقتي من خبره حضرتك مع الشباب في المؤسسه التعليميه اللي بتنتمي ليها، من خبره حضرتك هل هم فعلا قادرين على المنافسه وان هم يسبقوا بينا فعلا ويستمروا معانا في التقدم؟ اقول لحضرتك دلوقتي بقت التطور التكنولوجي ووسائل يعني التواصل الاجتماعي والمواقع الكتيره اللي موجوده والانترنت ده خلى الشباب النهارده بقى منفتح على العالم. خلاص احنا ما بقاش في حدود
مبقاش في حدود للمعرفه. بمجرد حضرتك بتدوري على اي حاجه او اي معلومه عايزه توصلي لها بتقدري توصلي لها. ما نقدرش نقول انه شبابنا كله الشباب اللي عايزه اللي حضرتك بتقولي عليه اللي هو حابب وعنده طاقه وعايز وبينتج وحابب ان هو يحقق تنميه او كده. في شباب تاني يعني انا شفت كل الانواع، لكن النهارده ما نقدرش نقول انه النسبه بقت يعني علت كتير قوي. النهارده الشباب بقى عنده وعي، الشباب بقى بيتكلم في السياسه، الشباب بقى منفتح، الشباب بقى بيشارك، الشباب بقى كميه الشباب اللي عندها العمل التطوعي او حابه انها تخدم المجتمع او بتحاول ان هي تساعد، سواء الحي اللي هو فيه سواء المحافظه سواء يعني بقى الموضوع مختلف. يعني بقى فعلا النسبه علت قوي. المؤتمرات اللي اتعملت فعلا حقيقي انا شايفه انه ده حاجه كانت فعلا جميله. مؤتمرات الشباب النهارده الشباب عايز يشارك. يمكن حتى لو بصينا لقينا مؤتمر الشباب اللي فات شويه شاركوا فيه، النهارده بقت كل الشباب عايزه تشارك، عايزه تروح، عايزه تعمل العمل المجتمع المدني. النهارده لو بصيتي عليك هتلاقي ان كل مؤسسه او داخل مؤسسات الدوله عندها مجموعه من الشباب اللي بتعتمد عليهم في المبادرات. محافظه مثلا اسكندريه عندنا النهارده بقى في مجموعه جميله من الشباب المجتمع المدني اللي بيعمل مبادرات وبيحاول ان هو يساعد، بيحاول ان هو يعمل وبيجتهد. احنا عندنا القصه دي حقيقي لان هم بيحاولوا يوصلوا دايما للاعلام او لقناه اسكندريه. عندنا مبادره حطينا ايدينا على مشكله محليه معينه، مش كفايه المجهودات التنفيذيه، عايزين احنا كمان نساهم، عايزين نساعد، عايزين نتحرك. دي كلها يعني طاقه. بعد لما كنا بنقول انه الشباب احيانا بيقول انا عازف او مش عايز اشترك، لما يبقى الاحوال تتغير بقى الشباب بيبقى عايز هو اللي يغير. يعني لما كنا بنقول المرأة قاطرة المجتمع، بقى كمان دلوقتي الشباب قاطرة المجتمع. كل واحد عايز يبقى مبتكر في مجال معين. فالايجابيه ده شيء جميل. زي ما حضرتك قلتي انه حتى المؤسسه التعليميه يكون فيها مجموعه شباب ايجابي، والمؤسسه نفسها علميا تكون ايجابيه ومنخرطه في قضايا المجتمع، ده يبقى شيء جميل. كل ده علشان بنقول ايه؟ احنا عايزين حددنا مع العالم كله اهداف التنميه المستدامه وعايزين نوصل لها مع العالم كله. ما يصحش ان احنا نتاخر. فشبابنا ومن احد العوامل اللي هيساعدونا ان احنا نوصل لاهداف التنميه. حضرتك شايفه ايه في الشباب عندنا دلوقتي ممكن ننميه اكتر علشان يوصلنا بشكل سريع للتنميه المستدامه واهدافها؟ اعتقد انه الفرص اللي بقول لحضرتك عليها، المشاركه في مؤتمرات، تطوير التعليم في المؤسسات سواء التعليم العالي او التعليم الفني. النهارده ممكن نقول على فكره الرياضه، لان الاهتمام بالرياضه طبعا من اهداف التنميه المستدامه برضو الصحه. فالنهارده الرياضه لما احنا نحاول ان احنا نخلي الشباب يشارك اكتر بطولات ورياضه ونحفز الشباب على ده، هيبقى بقى خلاص بقى هيبقى صعب انه الشاب يبتدي يلجأ لان هو للعادات السيئه كتدخين كادمان. النهارده خلاص ما بقى يعني الشباب شايف نماذج مشرفه. النهارده عندنا زي يعني الكابتن محمد صلاح، النهارده الشباب بيشوفوه حاطينه كمثل اعلى وبيحتذوا بيه، وشافوا ازاي قد ايه المصري لما يعوز يوصل بيقدر يوصل. فيعني الصحه، الرياضه، التعليم، كل دي حاجات ممكن تخلي شبابنا النهارده يوصل للتنميه. التعليم يعني اعتقد ان دي كل حاجات هتوصلنا. الجامعات النهارده الاتفاقيه زي ما قلنا لحضرتك، الشراكه ما بين الجامعات الاجنبيه والجامعات المصريه، ده بيخلي فعلا انفتاح وبيخلينا فعلا نوصل لتحقيق اهداف التنميه المستدامه. احنا بنشكر حضرتك الف شكر دكتوره عبير مراد، رئيسه قسم العلاقات العامه بالاكاديميه العربيه للعلوم والتكنولوجيا واستشاري المراسم والعلاقات العامه. الف شكر على المعلومات القيمه والقضايا اللي حضرتك نبهتينا ليها، وكلنا سعداء ان احنا شاركنا مشاهدينا الاعزاء في هذه القضايا والموضوعات. بنوصي حضراتكم دايما الشباب نهتم بيه، بالاضافه الى الاسر والعائلات. ايضا الدوله بتبذل كل وسعها للاهتمام بالشباب. شكرا لكم والى اللقاء.